السلام عليكم ورحمة الله، معكم كريغو ورجعت لكم بفيديو جديد. اول حاجة ما تنسوش ال like وتشاركوا في القناة، خلونا نوصل هذا الفيديو اكثر عدد ممكن من اللايكات ونوصلوا قناة 500 مشترك في اقرب وقت. و yep، فكرة فيديو هي كيف تجيب اكثر عدد ممكن من اللايكات. خلونا نبدأ في الفيديو. كيف ما تشوفوا، اول حاجة دخلنا للعبة، خلونا ندخل لل profile نوريكم قديش عندي من like. وحاليا عندي 3985، وهذاك ال ID ضبطونا جواهر واشحنوا لي 50 جوهرة. هيك كيف ما تشوفوا تجيكم بالطريقة هذه، ولكن تقعد تعمل هيك، تقعد تبدل في العباد وتحط في اللايكات، تحط للناس كل لايكات بالشكل هذا، تقعد تحط في اللايكات، تحط تحط تحط، وهم يطلعوا لهم اساميهم، يحطوا لك اللايكات، يقعدوا بالشكل هذا بالشكل هذا بالشكل هذا بالشكل هذا. وبعدين تجيكم بالطريقة هذه، لازمكم تقرصوا هنايا ومن بعد تقرصوا خروج باش يجيكم بالشكل هذا. هيك تحط لايكات للناس الكل. انا وانا عندي 11 like، لازمك تحط لايكات للناس هذوما الكل، هيك تحط لهم لايكات، ومن بعد يا بالشكل هذا هيك like like like، كل اعطيهم لايكات، وهم باش يحطوا لك كذلك لايكات بالشكل هذا. تاك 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 تاك، حط لايكات. كيف ما تشوفوا وتخرج. اول ما تخرجوا باش تجيكم هيك بالشكل هذا، تجيك صفر جواهر، صفر gold، level ك طالع. تدخل ال profile وكيف ما تشوفوا انزادت 11 j'aime، 11 like انضافت للحساب. خلوكم نرجع بعد نصف ساعة. A few moments later. كيف ما تشوفوا رجعت بعد نصف ساعة او اكثر، وهذا عدد اللايكات اللي حصلته. كيف ما تشوفوا حصلت 4159. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش ال like وتوصلوا قناة 500 مشترك، و peace.